الخير عليكم صحيتو لي ديزاد يوتيوبر. راني نشوف هاد اليامات مكثروا لي ديزاد يوتيوبر. سلم عليكم كاملين، يعطيكم الصحة. كاين بزاف ناس جدد كانوا يتبعوا يديروا لي كومونتير. اليوم انا نشوفهم دايرين دي فيديو. فرانشمون صافي بليزير صافي بليزير، انا فرحت كي شفت هكذا. سي كو صافي دير كوني توس كونسيرني. الناس اللي تعطي رايها. فوالا يعطيكم الصحة. اليوم دخلت للدار. راني عيان، تخي فاتيغي. دخلت قعدت نشوف لي زانفورماسيون ما يفرحوش. ماشي ما يفرحوش، ما دخلت هكذا بديت نشوف لي فيديو هكذا تاع او كاينين غريف تاع لي ميدسان. شفت لي زيتيديون كاع دايرين لا غريف. شفت كاع كالكو فيديو ضربوا مع لا بوليس. مانيفيستاسيون كاع تاع لي ميدسان اون غريف. ما على باليش اسكو، ما عرفتش لا نفرح ولا نبكي ولا ما عرفتش. سي دان كوتي نقول سي بيان، سي بوزيتيف. الشعب ناض وفاق و صدق يا فريمون يا دي بروبليم تاع الصح. يا دي بروبليم تاع الصح في. ودان كوتي نقول بلي هاد لو غوفرنمون هذا ما يسمعش. ما يحبوش يسمعوا، ما يسمعوش. سي دي دراماتيز اشاك فوا يقول لك نو. ما دي دراماتيز صدق كي هكذا اون كريز. هذه سون بريسيدون. Il y a une vraie crise, contestation partout, partout en Algérie, في les domaines, les secteurs. وهما يدراماتيز يهضروا في لا تيلي. نو ما كاين والو، une petite crise sociale هكذايا، une crise sociale. Voilà, comme partout en Europe, même l'Europe عندها il y a une crise, même c'est-à-dire il y a une crise هكذا partout. احنا on va essayer نسقمو مينيستر ما تبدل. كاع قاعدين في بلايصهم. C'est d'un côté, je sais pas, est-ce que ça sert à quelque chose? Bon, c'est vrai qu'il y a une pression, bien sûr. Pression كبيرة عليهم. Mais je sens les mecs سمعوش ماهمش. ils sont à l'écoute, mais c'est l'écoute passif. C'est-à-dire دايما حاقرين الشعب. دايما حاقرين الناس. ما يديروا شوية من غراب، معليش نزيدوا لهم شوية، ندير لهم اوغمونطاسيون وخلاص. لي جان ناضوا داروا اسمو دي زيمات ما عندهمش سكنة. نعطوهم شوية سكنة. نعطوهم لونساج. روحوا ديروا. دير مشروع. دير افير حل شركه ولا. سي ما ولي فغي بروبليم ميرد. دونك انا ما كاين حاجه ما فهمتش. اسكو هما لي فغي بروبليم ما مش عارفين. سجار ما فاقوش ولا ما مش حاسين بلا سيتوياسيون واش راهي. ولا سي فريمون دي جون اللي ما فهموش، ما مش فاهمين. سجار ما مش فاهمين. بالك ما مش فاهمين. هادي فوالا انا. السؤال يبقى مطروح غون بوين دانتيروغاسيون. على باليش. زيد dernièrement شفت plusieurs personnes ناس قاعد تهضر على علي بالحاج. je sais pas si vous avez remarqué في des youtubeurs الناس قاعد تهضر على علي بالحاج. donc je sais pas الا كانت une vidéo في الجيريا غوف هذيك دونك الناس شافوه بلوس باسكو لي فيديو تاعو صافي 2 ans ولا 3 ans وما يدور. مي بالك لي جون ما يحوسوش ولا. انا حبيت نسقم برك حاجه. ما انا كتبت هذه، كتبت علي بالحاج. هي سي علي بن حاج. بن حاج اي كان ان بي او ان. بن حاج ماشي بالحاج. باش علاش الناس يقولوا بالحاج. انا ما غلطت مع الاول عن بالي بالحاج مي سي بن حاج. ودوزيامون عندي اون انفورماسيون بالك تهمكم، بالك الناس ما سمعوش بها كاع. سي كعلي بالحاج. لي ناسيونز اوني، الامم المتحده. هذه انفورماسيون اوفيسيال. الامم المتحده en 2003. في 2003 برئوه هو وعباس مداني على كاع العشريه الدمويه اللي صارت في الجزائر. قال لك برئوهم. داروا اسمه عطاو دفعوا ان رابور لي ناسيونز اوني برئوهم. جامي هضروا عليه في الجزائر بيان سور. ما هضروش عليه. هذه سي اون انفورماسيون اوفيسيال راني نعطيها لكم، ماشي حاجه ما سمعتها ولا سمعت الناس يقولوا ولا. هذا سي ان رابور اوفيسيال تاع لي ناسيونز اوني. فوالا هي بون. مام هذا كاع واش صرا. يفو نوتي دائما بلي علي بالحاج وعباس مداني كانوا في الحبس من 91 هما في الحبس حتى لافان تاع خرجوا في 2002 ولا في 2003 مش عارف. اسونسيال جوز 12 12 سنه. عباس مداني راح لقطر وعلي بالحاج حب يقعد في الجزائر. كاين بليزيور جون لي
ils sont posés des questions. قال لك c'est un joker يلعبوا به. C'est possible. C'est possible. C'est possible. Mais هو ماشي معاهم l'essentiel. ماشي هو زعما خدام معاهم. Mais هما زعما il le manipule. bon apparemment نشوف انا هو ما نقول ما هو خاسر والو. جاي يهضر لا فيريتي واش كاين دوكا هما حبوا يمانيبول ولا يمانيبول با هو يقول الكلمه ديالو خلاص. فوالا هذا نوت بوين. أه... وكان فوالا واش نقول لكم بعد على باش راحت لي كان عندي ان سوجي. j'ai pas de sujet اليوم هكذا mais je voulais juste faire une vidéo تاع ليموسيون شويه هكذايا تاع ليموسيون نشوف الناس تهضر بزاف سي بيان مي لا سوليوشن وين راهي لا سوليوشن وين راهي لا بالناش صافي كاين ليكوت اكتيف كاين ليكوت باسيف هادي ما عرفتش كيفاش يقولوها هادي بالعربي ان توكا مي مي هما راهم اون مود ايكوت مي ايكوت باسيف صادير هاد الغوفرنمون هذا ما حبش يفهم روحو ما حبش يحشم ما حبوش يحشموا ما حبيتوش تحشموا على عرضكم انا نقولها لكم ديريكت ما حبيتوش تحشموا ولا ما تفهموش دايرين لي روبورتاج بوتفليقه رايح للصحراء يا اخي بروباغوند واحد داير له كاتب له الشعر يا سيد الرئيس ويحيى يهدر جوستومون شفت هاد لا فيديو هادي قالوا نتوما اللي راكم في الخارج كي كنا حنا نذبحوا نتوما وين كنتو بون ديجا برومييرمون انا عندي دو كيسيون حبيت نسقسيها لا بروميير كيسيون شكون كان يدبح هادي لازم قلنا شكون كان يدبح وكان يقتل ولا دوزيام انا حبيت نقول لك هذا السيد المجاهد الكبير هذا عبد العزيز بوتفليقه هذا اللي خرجوا ميليو نيول باغ هذا وين كان هو كي كانوا الجزائريين يذبحوا وين كان على ليكزيل 20 طون وما ما دخلش للجزائر ومن بعد جا بريزيدون وين كان المجاهد الكبير سيد فخامة رئيس الجمهورية الرجل المناسب في المكان المناسب نسميه بكاع لي سوبرلاتيف اللي حبيت وين كان كي كان الجزائريين يذبحوا وين كان خي كيستيون يا اخي انا ما فهمتش وما اسكو الناس تبعت اسكو الناس تمشي معاهم اسكو الناس كي يسمعوا هذا برومي مينيستير هذا كي يسمع هذا المينيستير هذا كومونيزم هذايا هذه الروس بيغ على لونيون سوفيتيك هذوما لونيون سوفيتيك هما كانت في وقتها هذوما 2003 عندهم ان ديسكور تاع لي زاني 60 واش بيكم انا ما فهمتش اسكو حنايا بيناتنا هكذا لي زالجيريان ولا اللي من برا ولا اللي من الداخل اسكو تامنوهم صح كي تسمع انت تقول عنده الحق ولا واحد ما يخممش هكذا لازم واحد يخمم شويه هكذا ماشي بزاف خمم 5 مينوت مام با خمم 2 مينوت وهذا اللي دبح ما قاسكش ما قاسو ما دبحوا حتى مينيستر ما دبحوا حتى وشكون ماتوا غير الشعب فيه شعب الا قتلوا لا بوليس ولا قتلوا الدرك ولا لي جوندارموري ولا لي ميليتير شكون ولاد الشعب اللي ماتوا شكون اللي مات ولي سيفيل ولاد الشعب كيف يضربوا الشعب بالشعب دي جون هادوما حيليين هادو اللي حاكمين هادوما مربيين مع عند فرنسا ومن بعد كاين بزاف اللي داروا لي فورماسيون تاعهم في اليو ار اس اس في الروس في لونيون سوفيتيك الاتحاد السوفيتي داروا دي ستاج وراحوا كانوا ذاك الوقت في لي زاني 70 لي زاني 80 كانوا عندنا لي زاكور معنا كانوا ميم لي سبورتيف تاعنا كانوا يروحوا يونطرينيو في الروس غادي يسقسوا لي سبورتيف تاعنا ذاك الوقت كانوا يروحوا يونطرينيو كانوا دي كونفونسيون مع الروس سان جويي شكون اللي بناه اي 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 انا جو كونساي دي جون كان تقدروا تصيبوا واحد الكتاب كاين واحد الكتاب هكذايا اون فرونسي كاين واسمه ليريتاج دو لينين تلقاو هذا الكتاب هذا دير فوتوكوبي على واش صاري في الجزائر تخرج سواسوا عارف كي فلاديمير بوتين يدير بومبا طونطا تيروريست ويحصلها في الشيشان ويروح يعطاكي الشيشان هكذاك داروا هما يروحوا يذبحوا الناس ويمسحوا الموس في لي اسلاميست هذه هي فوالا بون جو فولي دير دو على هادي نسلم عليكم كامل بيغ الجير يعطيك صحة تو الموند اللي داروا لي فيديو حشيشة جوستومون سمير حشيشة خويا ميرسي بور لو بارطاج جبنا دي زانفورماسيون دي فيديو يعطيك صحة يا خويا انا نزهة كي ندخل هكذا نشوف نفرح وما عندي اكتواليتي نشوفها الصوت والصورة يعني لا بروف
Voilà, يعطيكم الصحة tout le monde و j'espère on continue زيد كبر هاد لي زاد يوتيوبر زيد كبر عطونا لي زافي تاعكم راني نشوف سي très intéressant ça. Voilà, à très bientôt يعطيكم الصحة بقى على خير.